كاين بزاف بنات ما يعرفوش يديروا المطلوع، وتلقاها تبعت خوها ولا راجلها يروح يشري لها المطلوع ب 6000 من برا، وهي في نص ساعة تقدر توجد المطلوع. والوصفه سهله، تبعي معايا. اول حاجة نبداو بكاس ونص تاع حليب يكون دافي، وثاني كاس ونص تاع الماء كيف كيف دافي، ونزيدو مغرفه كبيرة تاع خميره، مغرفه كبيرة تاع سكر، وربع كيسان تاع سميد يكون رقيق. وهادو كامل داخل الروبو نخلوهم يتخلطوا مده 5 دقائق. وبعد ما يفوتوا 5 دقائق راح يعطينا هذا الخليط اللي نزيدوا له مغرفه كبيرة تاع الملح، مغرفه كبيرة تاع الخل، زوج مغارف زيت، ومغرفه صغيرة la levure، ونزيدو نخلطوها بال fouet. ومن بعد نزيدو لها تقريبا 3 كيسان تاع فرينه. نقعدو نزيدو الفرينة غير بالعقل ونشوفوها حتى تشد روحها، ومن بعد نعجنوها بيدنا، ومن بعد نغطوها مليح ونخلوها تخمر مده نص ساعه. après نقسموا العجينة هذيك على اربعه، نعاودو نشكلوها دويرات كيما هادو ونخلوهم يخمروا مده 10 دقائق. ومن بعد نطيبوها في الطاجين مده 3 دقائق على كل جهه، ومن بعد نحكموا les côtés نزيدو نطيبوهم في النار directement. وهذه هي الوصفة كامل، ان شاء الله تسيوها وتعجبكم. صحة فطوركم وصحة رمضانكم.